هعمل معاكم النهاردة البسبوسة المرملة الخطيرة بطريقة ماما. بجد مهما أعملها ما بعرفش أعملها وأطلعها زيها كده بالظبط. أول حاجة هنعمل الشربات بتاع البسبوسة، كوبايتين من السكر عليهم كوباية من المية، هنحطهم على النار يغلوا غلوة كويسة. بعد كده هننزل عليهم بمعلقة فانيليا، مش بنقلب أي حاجة. بعد كده هنحضر نص كيلو من دقيق السميد، عليه معلقة بيكنج باودر، نص كوباية من السكر. هنقلبهم كويس مع بعض وهنزل عليهم بكوباية الا ربع من السمنة البلدي أو الزبدة. الخطوة دي بقى لازم نخلي الدقيق السميد يتشرب السمنة كويس جدا. بعد كده هنزل عليهم بكوباية من الحليب. متوفر عندك حليب حطي، متوفر زبادي حطي. الخطوة دي بقى ما ينفعش ان احنا نعجن دقيق السميد مع اللبن، لا احنا بنلم وبعد كده بندهن السمنة، القالب السمنة كويس جدا، وبننزل عليه بالخليط على طول. ما نقلبش في الخطوة دي كتير. هنا ماما بتحب تقطع البسبوسة قبل ما تدخلها الفرن عشان تحط على كل قطعة المكسرات بتاعتها. المتوفر عندك حطيه، زبيب، سوداني. أنا حطيت بندق على درجة حرارة 180. أول ما تاخد لون شغالي ممكن الشواية عليها على طول. هنا كان خلاص الشربات معايا جهز والبسبوسة خرجت، الاتنين لازم يكونوا سخنين. بجد من احلى البسبوسه اللي احنا بناكلها من ايديها. جربوها بطريقه ماما وان شاء الله تعجبكم، واشوفكم تاني على خير في فيديو قريب، وباي باي.